ست نجاه، ست نجاه. نعم يا صعب. عايزك في كلمتين يا ست نجاه. بقول لك ايه، اعمل معروف ابعد عني السعاده، انا عفاريت كلها بتتنطط في خليتي. ممكن اتخانق مع دبان وشه، ولو حطيت فولتين على مناخيري هيستوي. سيبني في الهم اللي انا فيه يا اخي. الله، اسمعيه اسمعيه يا ام باسم، اسمعيه شوفيه عاوز يقول لك ايه. حاضر يا عم ابو العزم، اسمعه وشوف عاوز ايه. اتفضل. انا عرفت يا ست نجاة اللي عملوا عرفة معاك. اللي عملوا عرفة عملوا اسود ومنيل. انا عارف مكانه يا ست نجاة، وعارف هو لايف على مين ومستخبي فين. يا سلام، ايه اللي غيرك وحنن قلبك عليا وعلى اليتامى ولادي؟ اللي غيرنا يا ست نجاة اللي حصل معايا، متستغربيش. اللي حصل معايا ده كشف لي الناس كلها على حياتها. انت ست اصيلة وجدعة، وجوزك الله يرحمه كان راجل محترم وراجل امير. عشان كده ست نجاة انا عايز اكفر عن ذنوبي، عايز اعمل عشانكوا اي حاجه. قسما بالله العظيم الكلام اللي بقوله ده ست نجاة من قلبي. ما هو برضه ابن ابو العزم ومن صلبه، ويمكن جواه عرق اصيل. يبان وقت الشده، يبان وقت الشده، واديله العصايه دي عشان يكمل المشوار. يا ريت يا عم ابو العزم، يا ريت. صدقيني انا ست نجاة، صدقيني، وتعالي نحاول مع عرفه، يمكن نطلع منه بقرشين. لو طمع هو في قرشين ياخدهم، الباقي انت اولى بنتي واولادك. خلاص يا اخويا، سيبني بقى كده الفها وادورها في دماغي، وان شاء الله ابقى ارد عليك. ماشي يا ست نجاة، واي وقت تعوزيني انا تحت.